مساء النور ليكم. احنا تويكا يا جماعة مواكبة اخرى في صد بن متير حاليا توا على المكان وتوا على المباشر يا جماعه، ماناش نبدا في فيديو على المباشر، توا على المباشر. انا عينيكم ارتفاع المياه في صد بن متير ما شاء الله بنسبة كبيرة جدا في صد بن متير، والحمد لله يا ربي، خاطر عندنا 4 سنين جفاف. اليوم ما شاء الله بالامطار الاخيرة يوم امس في الليل، ما شاء الله قوة ربي، المياه بنسبة كبيرة جدا في صبة الطرق ما شاء الله. كما باقي تراو في ارتفاع المياه والوصول في صد بن متير. هذا الماء يا جماعة من وصل، أنا معاكم توا على ال live حاليا، بحكم انه برشا ريح موجود، برشا ريح قوي توا في صد بن متير. وين وصلت بالضبط في صد بن متير؟ ما شاء الله ربي والله تعبى بنسبة كبيرة جدا. اللي كان الماء يا جماعة كان ناقص برشا، كان ماهوش معبي برشا برشا. شوفوا توينا الحمد لله يا ربي وين طلع نسبة كبيرة، تعبى برشا الصد، يعني في فترة واحدة بالنسبة امبارح في الليل، الأمطار الغزيرة اللي صبت يوم أمس في الليل ما شاء الله وين النسبة كبيرة كتير. ما شاء الله على نعمة ربي والله. قلت دابا شغلنا ما ريناهوش المنظر. ها؟ هذا خمسة. بسم الله ما شاء الله، نعمه من نعم الله، نعمه كبيرة ياسر بفضل ربي سبحانه. واد خلات زاد بعد سنين هذا ما جراش فيه الماء، نهارين التالي الماء مقصوص عليه. بسم الله يا ما شاء الله، بسم الله يا ما شاء الله. نهارين التالي كان شايح. رحمة ربي كبيرة ورحمته واسعة، ولله الحمد ولله الشكر. نهارين التالي كان شايح، شوف تو رجعت فيه الحياة ورجعت معناها الماء تجري، معناها ما شاء الله، اللهم صل على النبي، بسم الله ما شاء الله. يا ربي الحمد لله، الحمد لله والشكر لله، الحمد لله على نعمتك الكاملة الشاملة، يا ربي لك الحمد ولك الشكر.